السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم كويزين نهيلة. اليوم غادي نحضروا مع بعضياتنا الحرشه باللبن. كتجي زوينة وكتجي رائعة وكتجي رطبه وسهلة سهلة في التحضير ديالها بزاف. بالنسبة لهاد الحرشه كتجي احسن من ديال المقله وكتجي سهل من ديال المقله، سهلة بالنسبة للبنيتات اللي عاد تيتعلموا الحرشه وداكشي. هذه راه انا كنصحكم بها، كتجي ساهله، غير كتخلطوها وتخويوها في الحديدة وتدخلوها الفران، كتجي هكا محمرة مقاده، ما كتقادوها ما والو، هي كتقاد راسها، كتجي رائعة وكتجي غزاله. انا عاد غادا نحط لكم الفيديو ديالها بالتفاصيل في القناة. نحط لكم المقادير والطريقة وداكشي، غادي تشوفوها معايا في الفيديو الماجي ان شاء الله. عاد غادا نديروا المونتاج ونحطو.